تعد الكلاب من الحيوانات المستأنسة لدى البشر من آلاف السنين، كما أنهم نجحوا في أن يجعلوها رفيقة محبوبة. كما تعد الكلاب من الحيوانات التي تتميز بالذكاء الحاد، وأن لديها قدرة قوية على التعلم واكتساب مهارات جديدة. وتتميز أيضا بتنفيذ أوامر صاحبها وطاعة أوامره. تستمد الكلاب معظم قواها من أنوفها، حيث أن حاسة الشم لدى الكلاب عالية جدا. تعتبر الكلاب أوفى الحيوانات للإنسان، وقد استخدمها البشر منذ آلاف السنين في العديد من المهمات. مع ذلك، هناك العديد من المعلومات والحقائق نجهلها عن هذا الحيوان الوفي، سنتعرف عليها في هذا الفيديو. تابعونا. الكلاب لديها قدرة على اكتشاف بعض الأمراض. لقد أثبتت عدة دراسات أن الكلاب لديها قدرة على اكتشاف مرض السكري والسرطان، وذلك لأن الكلاب لديها قدرة فائقة، وهي حاسة الشم، التي تجعلها تستطيع اكتشاف مرض السكري أو السرطان، وذلك عن طريق التنفس وعينات البول. وأيضا قدرتها على اكتشاف مستوى السكر في الدم، كما أنه يوجد خدمة تسمى كلاب الإنذار ضد السكري، كون وظيفتها تحذير مالك هذه الكلاب من اضطراب معدل السكر في الدم قبل أن يصل إلى معدلات خطيرة. تشير الأدلة الجينية أن أصل الكلاب ينحدر مباشرة من صنف الذئاب. كيف تتكاثر الكلاب؟ يعرف الذكار أن الأنثى مستعدة للتزاوج من خلال شم رائحة عضوها التناسلي، فإن تقبلته الأنثى تميل ذيلها جانبا، وهذا تعتبر رسالة قبول، فيستقبل الذكر هذه الرسالة ويستجيب لها بالتزواج مع الأنثى لتلقيحها. تتراوح فترة حمل أنثى الكلب ما بين 45 إلى 55 يوما، تنجب بعدها الأنثى 15 جروا في المتوسط، إذ يعتقد أن العلاقة طردية بين حجم الأنثى وعدد الصغار الذين تنجبهم في الحمل الواحد، ويطلق على صغير الكلب اسم الجرو. غذاء الكلاب. تعتبر الكلاب البرية من الحيوانات المفترسة الآكلة للحوم، فهي تتغذى على الحيوانات الأخرى مثل الغزلان والماشية والقندس والموذ والأرانب البري والقوارض وغيرها من الحيوانات، إذ تساعد المخالب القوية الكلاب في عملية الافتراس، بالإضافة إلى امتلاكها أسنانا حاد ومدببة تمكنها من تمزيق اللحم، وأرجل طويلة تمكنها من مطاردة فريستها، كما يمكن أن تتناول الكلاب بعضا من أنواع الفاكهة والأعشاب. وهناك بعض أنواع من الأطعمة التي يجب عدم تقديمها للكلاب المنزلية، لأنها قد تلحق الضرر بصحتها، لأن جهازها الهضمي لا يستطيع هضمها، من أبرزها الشوكولاتة والعنب والبصل والثوم والمكسرات وغيرها. هناك 190 سلالة مختلفة من الكلاب، وتقسم إلى 7 مجموعات منها: الرياضية وغير الرياضية، وكلاب الرعي، وكلاب الصيد، وكلاب اللعب، وغيرها. وأشهرهم على الإطلاق المجموعة الرياضية التي تضم وحدها 32 سلالة. هناك الكثير من أنواع الكلاب الشهيرة في العالم، كل منها له مميزات تؤهله للقيام بوظيفة لا يستطيعها غيره. ومن أشهر أسماء الكلاب: الراعي الألماني، البولدوغ، الروتوايلر، يوركشاير تيريرز، البودل. وفاء الكلاب للبشر. اعتمد البشر منذ الأزل على الكلاب في القيام بأعمال مختلفة،
مثل الحراسة والرعي والصيد وجر العربات، قبل أن تتطور هذه العلاقة أحيانا إلى شبه صداقة تجاوزت في قوتها علاقات الإنسان الأخرى بالحيوان. واستطاع باحثون يابانيون مؤخرا الكشف علميا عن وجود حب فطري متبادل بين البشر والكلاب، من خلال ازدياد إفرازات هرمونية عند الاقتراب والاحتكاك بها، كما يحدث عندما تنظر الأم إلى رضيعها أو تتلاقى نظرات الأحبة والعشاق. فما هو إذن سر هذه العلاقة المتميزة بين البشر والكلاب؟ ولماذا اختار الإنسان الكلب بالضبط لمساعدته في حياته اليومية؟ لطالما سعى الإنسان منذ وجوده فوق الأرض لتطوير نمط عيشه وإيجاد المواد والأدوات التي تساعده في ذلك، خصوصا عندما استقر واحترف الزراعة منذ حوالي 6000 سنة. وكانت الحيوانات بمثابة المساعد الأول للبشر في الأعمال الشاقة، خصوصا الدواب، وبعضها الآخر أصبح مع الوقت الرفيق الأول للإنسان كالقط والكلاب. وتعود العلاقة بين البشر والكلاب إلى آلاف السنين، فعندما بحث الإنسان عن المساعدة وجدها في الكلب لسرعة بديهته وتفاعله السريع وقدراته المميزة في الركض والشم. وهكذا نشأت العلاقة بين الطرفين أول مرة عندما بدأت الكلاب البرية، التي يعتقد أنها فصيلة منقرضة من الذئاب، تقترب من البشر لسرقة الطعام، قبل أن تطور من قدرتها للعيش على طعام الإنسان بشكل تدريجي. وتطورت هذه العلاقة شيئا فشيئا عندما فاطينا، الإنسان الصياد، قبل أكثر من 15,000 سنة، أنه يمكنه استغلال هذه الحيوانات في عمليات الصيد أو الحراسة في علاقة ذات منفعة متبادلة، إذ يصطاد الإنسان مزيدا من الفرائس وتحظى الكلاب بمزيد من الطعام. ليبدأ ترويض الكلاب إلى أن صارت الرفيقة الدائمة للإنسان في الصيد حتى يومنا هذا. وأكدت أيضا دراسة الحمض النووي عند الكلاب العلاقة القديمة بين الإنسان وصديقه الوفي، إذ تعود إلى 11,000 سنة مع نهاية العصر الجليدي الأخير. وكشفت أحداث دراسة علمية قام بها خبراء في مجال علم الوراثة أن سلالات كلاب جر العربات والزلاجات في سيبيريا ظهرت منذ 10,000 سنة على الأقل، بعدما أخضعت حوالي 144 سلالة من الكلاب والذئاب الحالية للفحص، وقارنوا حمضها النووي بعينات أخذت من فك كلب جر عثر على عظامه في أحفورية عمرها 35,000 سنة في سيبيريا. وتواصلت دراسات علمية أجريت في السنوات الأخيرة إلى أن الكلاب تتمتع بذاكرة قوية، وتستطيع أحيانا استرجاع بعض الذكريات الإيجابية مع صاحبها، قد تقوي من الرابط الموجود بينهما، ولكن في أحيان أخرى قد تتذكر أشياء سلبية كسوء المعاملة أو التعذيب أو الاحتجاز رغم مرور وقت طويل عليها، ويمكن بسبب ذلك أن يصدر عنها رد فعل عنيف قد يصل إلى اعتداء الكلب على صاحبه بشكل شرس. وتعتبر ردود فعل الكلاب العنيفة مبنية بالأساس على سلوك بشري سيء لفترة طويلة، لكن هناك أيضا تصرفات يومية يقوم بها الإنسان قد تغير سلوك الكلب الذي لا يهاجم أحدا في الوضع الطبيعي، رغم وجود أصناف معينة معروفة بشراستها وأخرى تميل أكثر للألفة. وهنا ينصح بمراقبة لغة الكلب الجسدية وطريقة تعامله مع محيطه الخارجي، فالكلاب عموما كائنات حساسة لا تتحمل الحركة السريعة أمامها، وتغيظها أحيانا تصرفات الأطفال،
ولا تستطيع أحيانا فهم سبب فرض عقوبات عليها كالضرب أو الحجز أو التجويع. تستطيع الكلاب الإحساس بالعواصف وبالزلازل قبل مجيئها، فهي تملك قدرة فائقة على الاستشعار قبل حدوثها، لأنها تحس بانخفاض الضغط الجوي والتحولات التي تحدث في مجال الكهرباء الساكنة، كما أنها تستطيع أن تسمع صوت الرعد قبل أن يسمعه الإنسان. تعتبر أنوف الكلاب بصمة متميزة، فهي تحتوي على خطوط متفردة ومميزة تميز كل كلب عن الآخر. رائحة فم الكلب هي التي تدل على صحته أو مرضه. إذا كانت رائحة فمه كريهة، فإن ذلك يدل على أنه يعاني من مشاكل صحية. الكلاب تحلم وهي نائمة. عندما تنام الكلاب فإنها مثل البشر تماما، تحلم وهي نائمة. وستلاحظ ذلك بعد حوالي 20 دقيقة من نومها. ستجد حركات عنيفة في الجفون، تحاول أن تتواصل مع أحداث الحلم. تستطيع الكلاب أن تشعر بمشاعر البشر وبحالته المزاجية. إنها تشعر إذا كان صاحبها حزينا أو سعيدا أو قلقا. عراق الكلاب يسيل من الكفوف التي تحتوي على غدد عرقية، ومن وظيفتها تنظيم درجة حرارة جسمها، وأيضا جذب الإناث إليها. لذلك في أيام الصيف تقوم الكلاب بفتح فمها بشكل منتظم حتى تعمل على خفض حرارة الجسم. تستطيع الكلاب الرؤية في الظلام عن طريق الشوارب. تعمل شوارب الكلاب كمستقبلات للمعلومات المحيطة بالكلب، ولديها قدرة فائقة على إحساس أي تغيرات طفيفة تحدث في الهواء، مثل الإحساس بسرعة الكائنات المحيطة، وهذه القدرة تجعلها ترى في الظلام. الكلاب البوليسية تتميز عن الكلاب الأخرى بالعديد من الخصائص والمواصفات، فهي تمتلك حاسة شم قوية تمكنها من التعرف على المجرمين والمخدرات والقنابل والعديد من المهام الخطيرة، بالإضافة إلى حاسة الشم التي تعتبر حاسة يصعب إرضاؤها، وذلك لكونها تستطيع تمييز رائحة معينة من بين العديد من الروائح الأخرى المتداخلة. وتتميز الكلاب البوليسية أيضا بالقوة الجسدية، مثل كلب الراعي الألماني، والذي يتسبب في استسلام العديد من المجرمين دون الحاجة للمطاردة والقتال، وبذلك وجود الكلاب البوليسية يقلل حدوث المواجهات الجسدية بين الشرطة والمجرمين. كما تعمل بعض الكلاب البوليسية مع أفراد الجيش، وذلك حسب تدريبات خاصة من أجل استخدامها في عمليات عسكرية متعددة، مثل البحث والإنقاذ والحراسة وأجهزة تتبع وأجهزة كشف. ومن الأمثلة على هذه الكلاب هو كلب الراعي الألماني وكلب الراعي الهولندي. من أشهر الكلاب البوليسية الكلب الراعي الألماني، كلب مالينو البلجيكي، كلب الدمومي، كلب الروتي ويلر، كلب الدوبرماني. تستخدم الشرطة نوعا متعددة من الكلاب البوليسية، والتي تختلف في مهاراتها وقدراتها من أجل المساعدة في المهام البوليسية. ومن أهم الأمثلة على سلالات الكلاب التي يتم استخدامها ومواصفاتها ما يأتي: كلاب التدخل. تستخدم كلاب التدخل للبحث عن المجرمين وإنقاذ الرهائن وللحماية والسيطرة على الشغب، وتشمل هذه الكلاب كلب المالينو، والذي يصنف على أنه أفضل كلب بوليسي من جميع النواحي. كلاب الكشف عن المتفجرات. تستخدم هذه الكلاب من أجل مراقبة الجمارك والمتفجرات وعمليات التهريب والكشف عن المواد المحظورة. ومن السلالات الأكثر شيوعاً والتي تستخدم لهذا الغرض
هي كلاب لابرادور ريتريفر، التي تتميز بحاسة شم قوية وذكاء حاد. كلاب التحاليل الجنائية. تستخدم هذه الكلاب في الطب الشرعي، وذلك بسبب قدراتها الرياضية القوية وإحساسها القوي بالرائحة، كما يتم تدريب هذه الكلاب بشكل خاص من أجل البحث عن الجثث التي لها رائحة مميزة. كلاب البحث والإنقاذ. تستخدم كلاب البحث والإنقاذ في حالة الكوارث والفيضانات والانهيارات الثلجية، وذلك من أجل حالة الإنقاذ التي يستلزم القيام بها. ومن أفضل هذه السلالات جاينت شناوتزر، الذي يتمتع بمزاج نشيط للغاية، يستطيع القيام بالعمل الثقيل بالإضافة إلى ذكائه الحاد والقوي.